السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. أحيانا تحدث أشياء يصعب تفسيرها، وربما حدثت هذه الأشياء عن طريق الحظ أو الصدفة، ففي هذا العالم الغريب والرائع يمكننا مشاهدة ذلك. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أشياء صعبة أن تراها تحدث كثيرا. من الغباء نقل الصناديق في شاحنة مكشوفة كهذه، ولكن من حسن الحظ أن الصندوق قد وقع من الشاحنة ثم عاد إليها مرة أخرى في ثواني معدودة، فقد سقط في الاتجاه المعاكس ثم عاد مرة أخرى إلى الشاحنة، فمن الصعب فهم كيف حدث ذلك. جميع الرياضات الاحترافية تعتمد على الدقة، ولكن في مثل هذه الأنواع من الدقة لا يمكن تحقيقها إلا عن طريق الخطأ. كان هذا الشخص يقوم بتمرين المعتاد على الضرب ضد آلة الرمي، وأثناء ضرب الكرة عادت إلى آلة الرمي نفسها مرة أخرى، فهذا الهدف غير المقصود من المستحيل فعله كثيرا. قام هذا الرجل بالقفز والشقلبة أثناء ارتدائه قبعة على رأسه، ومن حسن حظه أن القبعة قامت بالشقلبة معه ثم عادت إلى رأسه مرة أخرى. تحطمت هذين السيارتين اللامبورجيني، ومن الصعب تصادم سيارتين متشابهتين مثل ذلك. ما هي فرص نجاة سيارة من سقوط شجرة كانت تقف بجانبها؟ بالطبع قد تسقط على السيارة وتدمرها، ولكن لحسن الحظ أن نمو الشجرة هنا كان منحني بهذا الشكل، وقد ساهم ذلك في تجنب لمس السيارة عند سقوطها. كان هذا الشخص يلعب في هذا الملعب عندما قام بركل الكرة كما يفعل كل يوم، لكن في هذا اليوم فعل شيء لم يفعله من قبل، وربما لم يفعله مرة أخرى، فقد ركل الكرة ثم اصطدمت بأحد العواميد الموجودة بالملعب ثم عادت إليه مرة أخرى في يده. أفلتت فجأة إحدى عجلات هذه السيارة أثناء السباق، فمن الطبيعي أن يتوقف على جانب الطريق كرد فعل طبيعي لأي شخص، لكن كان للعجلات رأي آخر. ظلت مصممة على البقاء في السباق، وعندما أيقنت أنها لن تفوز أوقفت نفسها بشكل مثالي فوق بعض الإطارات الأخرى. هذه الفتاة محظوظة للغاية، فلم يحدث هذا لأي شخص آخر. عندما تبدأ الكرة في التدحرج أسفل المسار لا يمكن استعادتها، وهذه الطريقة التي يعمل بها البولينج. لا يمكنك توقع أن تقفز الكرة فجأة للخلف في المكان الصحيح تماما وتتراجع إلى منتصف المسار لتوجيه ضربة ناجحة. هذه المرأة كانت جالسة في المدرجات أثناء مباراة بيسبول، وفجأة تم سقوط الكرة الخاصة بالمباراة في كوب عصيرها، وبدلا من أن تقوم بإلقاء الكرة مرة أخرى في الملعب بدت وكأنها متحمسة كثيرا ولم تكن تصدق ما حدث أمامها.
دمر زلزال هذا الطريق بأكمله في ألاسكا، ولحسن حظ هذه السيارة أنها ما زالت واقفة في منتصف هذا الطريق المدمر دون أذى. كان هذا الرجل محظوظا لإعداد الكاميرا لتصوير هذه اللحظة، ولكن عندما تنظر لرد فعله من الواضح أنه لم يعتقد أبدا أنه سيرمي تلك البطاقة وتهبط في المشبك الخشبي. يمكن أن تحدث جميع أنواع الأشياء عندما يصطدم شخص ما أثناء سباق عالي السرعة، لكن من الصعب تصديق ما يحدث. بطريقة ما تم قفل قضبان العجلات الخاصة بهم معا، فتبدو الدراجات وكأنها سعيدة وترقص بفعل ذلك، بينما يصرخ أصحابها الذين لم يستطيعوا تكملة السباق بسبب ذلك، فيكاد يكون ذلك الأمر عرضا أفضل من السباق الفعلي. كان يعتقد الجميع أن هذا اللاعب كان يصفق فقط للجمهور، ولكن هذا اللاعب قد عرف بالضبط الوقت المناسب لالتقاط الكرة بين يديه أثناء إعطاء ظهره لها. تم التقاط هذه اللحظة الغريبة على الكاميرا في جزء من الثانية. تمكن هذا اللاعب من إطفاء أضواء الملعب أثناء تلويحه بيده، فربما الصدفة هي من صنعت هذه اللقطة المذهلة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.